السلام عليكم. اليوم سوف نعطيكم الحل عندما يكون عندكم المشكل التالي: عندما تريد فتح كين ماستر وتجد هذه الرسالة. أعطيكم الحل يتلخص فيما يلي: ثم تطبيقات، بعدها تطبيقات كذلك، ثم بعدها تذهب إلى التطبيق كين ماستر رجوع، ثم بعدها تذهب إلى ستوراج أو تخزين وتعمل كلير داتا مسح، وهكذا تستطيع حل المشكل. نعود إلى تطبيقنا، يعمل أم لا، وتضغط على بالسماح لكين ماستر، وها هو كين ماستر يشتغل بصورة عادية. ولكن إذا تكرر المشكل يوجد هناك حل آخر. هذا الحل يتمثل فيما يلي: نذهب إلى بلاي ستور ونبحث عن تطبيق يسمى تطبيق نسخ تطبيقات. حسنا، نضغط على التطبيق. بعد الانتهاء من تثبيت التطبيق نفتح التطبيق، واصل، سماح، سماح، ستارت، وأضغط هنا add to parallel space 5 permission accept، add application، نختار كين ماستر، add، وهكذا المشكل انحل المشكل. هذا هو. شكرا على المتابعة، ومرة أخرى إن شاء الله.